في فكره مستر فيريرا ودفعه بالقطاع الشباب، يعني اول ما الناس مخضوضه، يعني مش معقوله حسام عبد المجيد ونيمار وسيفر جعفر ويوسف اسامه نبيه ومحمد طارق واحمد بيسو، ويعني لعيبه كتير تم الدفع بيها، وقبليها ماجد هاني ويعني. بص يا خالد، انا يمكن انا قلت هنا من لما طلعت من 3 اسابيع مع شادي. اه كان في ماتشين، كان الزمالك اتغلب من ام بي، وكان في ماتش وطلع قبلها الجيش وكان في ماتش قبلها كسبنا في اخر دقيقه تقريبا استر كامباني. ايسترن كامباني. في التوقيت ده انا قلت، وده طبعا موجود عندكم صوت وصوره، ان كان لازم يدي فرصه اكبر للناس، للعيبه الشباب، مش ناشئين، للشباب. لان والشباب هم خلاص هو عدوا مرحله الناشئين، لعيبه بالظبط. شباب. كان التوقيت ده هو توقيت مناسب، ويمكن بعدها على طول مستر فريرا يعني ما سمعش كلامي طبعا، بس هو اكيد ده هو كان في دماغه، يعني لان هو شاف كان في لعيبه في الملعب كانت وصلت لمرحله انعدام تركيز داخل الملعب تماما. قراراتهم كلها غلط في الملعب، غلط، مش مركزين مع الفرقه تماما. فكان لازم نطلع بقى حد عشان ايه انا يعني. فاكر ساعتها بعد ما اتغلبنا من امبي وطلع الجيش، ابتدت حتى الجمهور الزمالك يقول لك العبوا بالناشئين، ما اعرف ايه، فاهم، مش مهم، فاهم بتاع إيه، كنا فقدنا الامل في فكره الدوري. انا فاكر بعد ماتش طلع الجيش وامبي لما اتغلبنا الماتشين ورا بعض، فساعتها قال خلاص ما قال لك الدوري ايه الفرق وبتاع بقى لما إيه. الاهلي لعب مؤجلات هيبقى الفرق خلاص ما فيش دوري بقى وبتاع، وخلاص كده احنا الموضوع هيكر بقى وهنفقد نقاط وكده. سبحان الله دلوقتي احنا في مكانه كويسه جدا بالشباب.